ما نسميش عباد. انا مش، لا، مش عباد، نسميو حاجات اخرين. باش نقول لك فما كلمه، انا نصور هذا الكلام الشارع، فما كلمة انا ديما نسمعها في الشارع وديما نسمعها في الشارع وعمري ما سمعتها على بلاتو نتاع تلفزه في تونس، اللي هي كلمة خوانجي. انا قبيلة وقت اللي انا قاعد في ال salle de maquillage، انا في ال loge de maquillage، انا وسلوى، سلوى جاء تليفون، ما نقولوش شكون. سلوى، ريت كيفاش حتى انتم ما تحبوش تقولوا شكون. لا لا، المسألة نتاع الميراث، سرية الميراث. لا، اما هي سريه، اما تدل على un état d'esprit، على معناتها ما مانيش نقول اسامي، ما يهمناش. سامحني، خلينا نكمل سؤالي، اما خلينا نكمل سؤالي. ريت الشفافية كي تبدا حلال عليك وحرام عليك. خليني نكمل سؤالي. قلت لي انت لو فما برشا ناس، مش لازم تقوم نسميو شكون، عندهم التوجه هذايا نتاع، قلت لي انت نتاع الاخوانجيه، اللي صاير ال discours نتاع الرئيس، خطاب رئيس الدوله، ما عجبهمش بالكل بكل، على خاطر الدنيا بترخ. قلت لك انا علاش؟ فهمني علاش. معناتها هما ما عندهم مطالب، يحبوا حريات ويحبوا احزاب ويحبوا اعلام حر ويحبوا كذا كذا باش. قلت لي لا، ils sont tristes، هذا الكل ما يساعدهمش، يحبوا اكثر. قلت له شنو؟ قلت لك انا شنو اكثر يحب؟ ما نجموش اكثر. تحب شنو؟ تحب راجل يمشي وخليه يمشي على شكون يشد البلاد؟ قلت لي انت هذوما هكا. جاوبني على هذا. اي، لا لا، هذا تو قلت بشرى معناها. هذا الكل ما يساعدهمش، يحبوا اكثر. قلت له شنو؟ قلت لك انا شنو اكثر يحب؟ ما نجموش اكثر. تحب شنو؟ تحب راجل يمشي وخليه يمشي على شكون يشد البلاد؟ قلت لي انت هذوما هكا. جاوبني على هذا. اي، لا لا، هذا تو قلت بشرى معناها. هذا الكل ما يساعدهمش، يحبوا اكثر. قلت له شنو؟ قلت لك انا شنو اكثر يحب؟ ما نجموش اكثر. تحب شنو؟ تحب راجل يمشي وخليه يمشي على شكون يشد البلاد؟ قلت لي انت هذوما هكا. جاوبني على هذا. اي، لا لا، هذا تو قلت بشرى معناها.